ها خويا، ليش قاعد بالشمس؟ حارة عليك؟ انت منا وبينا ما يصير، تعال تفضل يمنا، اقعد وياي بالديوانية، اشغل لك المبردة وادلك ظهرك، انت مثل اخوي الله شاهد. لا اخويا لا اخويا، رحمة لوالديك، مرتاح هنا، بس كفوني شركم، حليبة واخذت، بعد شو تريد؟ تاكلني؟ ترى مالي خلق ومريض كلش. ها بالحيف بالحيف، ما هو طيب، هسه اخذك للعيادة، الدكتور الجديد كله زين، خذوني إله، اشيلك على ظهري اذا ما شالتك القاع، هي خوة لو نعل. اي ياباه، اشكرك اشكرك على اخلاقك النبيلة، جاليش ماكو مثلك يقدر المطاية، انت صدق اخ لم تلتها امك، مثل ما قال سعد الحلي، حاسب صديقك مرة ثم انقلب الصديق اقرب للمضرة. ها شنيش الخيرك؟ حاقل المطو رايح وين؟ شنو السالفة فهمنا؟ ماكو شي ماكو شي، المطي ما هو طيب وماخذه للدكتور الجديد بالعيادة، هذا المطي حليبته زينة وينفع أهل السلف وحق علينا. ها شو تقول شيخنا؟ كلامك صحيح صحيح، شنيشل حقك حقك، هذا المطي لازم يعيش حياة كريمة لأن فائدته أكثر من مضرته، لازم نسوي له نصب بالسلف تخليدا لدوره البارز في خدمة أهل القرية. دا يلا دا يلا سوونا طريق، على أساس أنت خبير نووي ما تعرف تشك من البك، الشيوخ 5000، يلا دي.